عنده شعر بحق الامير. اشعر. سلها وبقت هالروح ما بيها عاقول، وشنه الحياة بغير شفت ابو بكر البغدادي. الله، متى نتغدى مع الرسول؟ يا غدي يا معود، شوف الدنيا العصر، حصبوا شاي. موقفنا صعب يا مولاي. لا تخف يا ابني، لدينا جنود أبطال على السواتر. ايها الامير ايها الامير، حصرانا حصة الخنازير. اصمت ويحك. ويحب قلبك. ماذا؟ الخليفة طلعت من جماعة نجيفه. بس ما هذا الكلام؟ لا أتكلم بهذا الكلام لكي لا يسمعك الأعداء فيشمتوا بنا. حضرة الخليفة، حضرة الخليفة، يا حضرة الخليفة. ماذا بك؟ المجاهدين في حاجة إلى عبوات ناسفة. ماذا يفعل بالعبوات الناسفة ولديكم خليفة مثلي شجاع؟ لك ون يا جدر الفوح. وقلت لك بشوف ساعة خلينا نفلت احنا. ها هسه ارتاحيت من طبونا. لا تخافوا، سوف أكلم الشيشان لكي يمكنكم منهم. لا مجاهدين ولا بعدين، خلينا نلبس البستاوين. اكل عتاد وروح سفينة شرك، من الله لا ينطيك من فلك طرك. انتظر ويحك، انتظر يا جبان، سوف أقاتلهم بهؤلاء الشجعان. اخوي عامر اركض الخطر، الله لا اركض اخوي اركض. دوس دوس. يفعلوا بالعبوات الناسفة ولديكم خليفة مثلي شجاع. حبيبي وين يا روحي؟